بزاف ديال المبرهنات المحترمه في الماط دابا كانت عندهم واحد البدايه اللي متواضعه في الريوسه ديال علماء الرياضيات كتخمين او كحدسيه اون كونجيكتور. التعريف ديال هاد الكونجيكتور هو فكره يعتقد انها صحيحه ولكن لم يتم اثباتها بعد. بيان سور كاينين بزاف منهم اللي تم اثباتهم والتحقق منهم ولكن من بعد خدمه كثيره بزاف، ولكن ايضا مازال بزاف اخرين ديال لي كونجيكتور اللي ما تحلوش وخالقين مشكل. في بعض الحالات الاثبات ديال هاد لي كونجيكتور يقدر يكون عنده تطبيقات واسعه النطاق في الماط. داكشي علاش كتلقى دي ماتيماتيسيان اللي تيحاولوا يبنيو مبدئيا دي تيوريم اعتمادا على هاد الحدسيات، ولكن ماشي تعتبروا دي تيوريم بصح حتى يتم اثبات الكونجيكتور اللي تبنات عليهم اولا. وحده من اشهر لي كونجيكتور على الاطلاق واللي مازال للان ما تبرهنش عليها هي لا كونجيكتور دي غولدباخ او لا حدسيه غولدباخ. وبالرغم من انها بسيطه ولكن فيها القوال. المهم هاد غولدباخ منين جلس كيخمن سول راسو واش كاين شي عدد زوجي ان نومبر بير يقدر يتمثل على شكل مجموع عددين اوليين. وللتوضيح العدد الاولي ان نومبر بروميير هو عدد تيقبل القسمه فقط على راسو على واحد. نشوفوا بعض الامثله لهاد لا كونجيكتور. 4 كتساوي 2 زائد 2، 6 كتساوي 3 زائد 3، 8 كتساوي 5 زائد 3، 10 كتساوي 5 زائد 5 كتساوي 3 زائد 7. الوغ بصح كاين بعض الاعداد الزوجيه اللي تيتمثلوا على شكل اضافه عددين اوليين لبعضهم، ولكن غولدباخ قال لك في الكونجيكتور ديالو انه من الممكن تمثيل كاع الاعداد الزوجيه اللي كبر من 2 بهذه الطريقه هذه. في سنة 2003 توماس أوليفيرا الحاصل على الدكتوراه من جامعة أفيرو البرتغالية قدر يتحقق من هذا الكونجيكتور لجميع الأرقام الزوجية حتى ل4 في 10 أس 18. بمعنى آخر 4 وحدة 18 لزيرو على اليمين. ولكن لحد الساعة مازال حتى شي حد ما قدر يعطي شي برهان قاطع اون بروف ديفينيتيف لهذا الكونجيكتور. قبل ما تكمل الفيديو الا بان لك المحتوى ديال هذه الحلقه مفيد وزوين وعجبك فما تنساش انك دير لايك وتبارطاجيها مع الناس اللي تتعرف وتابونا عندي في لاشين باش نزيدو لقدام ان شاء الله تعالى. نضربط ليله على واحد الكونجيكتور اخرى مشهوره سميتها كونجيكتور دو فيرما او حدسيه فيرما. بيير دو فيرما كان محامي فرنسي وعالم رياضيات هاوي. الحدسيه ديالو تتقول نعتبر المعادله الخطيه البسيطه a زائد b كتساوي c. واش كاين شي حل لهذه المعادله بحيث a و b و c اعداد صحيحه موجبه؟ الجواب بسهوله هو بيان سور كاينين. مثلا 1 زائد 1 كتساوي 2، 4 زائد 3 كتساوي 7، 8 زائد 5 كتساوي 13 الى اخره. وكاينين بزاف ديال الامثله بحال هادو اللي كنا قريناهم في البريمير وما هما الا حل من ما لا نهايه ديال الحلول. ماذا عن مبرهنات فيثاغورس؟ a او كاري زائد b او كاري كتساوي c او كاري، حتى هي عندها حلول من الاعداد الصحيحه. على سبيل المثال 3 او كاري زائد 4 او كاري كتساوي 5 او كاري، 5 او كاري زائد 12 او كاري كتساوي 13 او كاري الى اخره. وعدد لا يحصر من الحلول اللي تسموا ثلاثيات فيثاغورس او لي تريبلي بيثاغوريسيان. المهم فيرما تساءل ماذا عن a اس 3 زائد b اس 3 كتساوي c اس 3؟ ماذا عن a اس 4 زائد b اس 4 كتساوي c اس 4؟ او بشكل عام ماذا عن a اس n زائد b اس n كتساوي c اس n حيث n هو عدد صحيح موجب؟ متاكد ان واحد الحل ديجا غيكون جالكم في الراس. لنفترض اننا حطينا a و b و c تساويو 0 كاملين، هذا غيكون بالطبع حل صحيح للمعادله، ولكنه ماشي شي حل اللي مثير للاهتمام. في الرياضيات الحل اللي بحال هذا تنسميوه حل بديهي سوليوشن تريفيال. بشكل عام الحلول الغير بديهيه سوليوشن نون تريفيال هي اللي تتهمنا، وهذا ما تيعنيش انه خصك تجاهل الحلول البديهيه، وبالرغم من انها سهله وبسيطه تتبقى حتى هي ايضا حلول. لذلك غيولي السؤال المناسب دابا هو واش كاين شي حل غير بديهي a اس n زائد b اس n كتساوي c اس n؟ فيرما افترض ان المعادله غيكون عندها حلول فقط في حاله n كتساوي 1 و n كتساوي 2، بمعنى ما يمكنش يكونوا عندها حلول اخرى منين n كتساوي 3 او اكثر، طبعا من غير الحل البديهي اللي هو 0. فيرما استلهم الحدسيه ديالو ملي كان تيقرا في الطبعه الجديده ديال كتاب اريثميتيكا العمل الرئيسي لعالم الرياضيات الاغريقي ديوفانتوس، وكتب على الاكتشاف ديالو في الهوامش ديال النسخه اللي عنده من كتاب اريثميتيكا ما يلي: لقد اكتشفت إثباتا رائعا على هذه المبرهنة، غير أن هذا الهامش ضيق جدا على أن يتسع له. وهذا كان من الاشياء المستفزه في فيرما، حيث ان معظم الكتابات الرياضياتيه ديالو كانت عباره عن رسائل للاصدقاء، حيث ما كانش كيحس انه خص يبرهن على الحدسيات ديالو. لذلك تسرك الامر الاجيال القادمه باش يثبتوا واش كان عنده الحق ولا لا. هاد الكونجيكتور حطها عام 1637 وبقات غير مبرهن عليها لاكثر من 350 عام، حتى العام 1995 منين تمكن عالم الرياضيات البريطاني اندرو ويلز من تجميع القطع الضروريه مع بعضها لاثبات صحه الحدسيه وريح حتى الناس معها. ايضا لحقاش ويلز هو اللي المبرهنه سمت بسميتو تعرفت بمبرهنه ويلز ثيوريم دو ويلز، ولكن نظرا لان هذه كانت اخر مبرهنه تم اثباتها لفيرما فتعرفت على نطاق واسع باسم مبرهنه فيرما الاخيره ديرنيي ثيوريم دو فيرما.